السلام عليكم ورحمة الله. بالأسماء: ليلى عبد اللطيف تتوقع هروب أول 3 رؤساء دول عربية بالترتيب في عام 26. تنبؤات صادمة لخبيرة الأبراج. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة، وأهلا ومرحبا بكم معنا من جديد في توقعات جديدة لنهاية عام 2026. تفجر فيها سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف سلسلة من الأحداث الصادمة والمفاجئة، بأن العالم العربي بات على موعد يشهد فيه حدثا غير مسبوق منذ عقود ثلاثة رؤساء دول عربية سوف يغادرون مواقعهم ويهربون خارج البلاد ويلوذوا بالفرار في ظروف غامضة ودرامية. المشهد القادم، قالت عنه ليلى عبد اللطيف، سيكون صادم للشعوب، حيث قالت بأننا قد نسمع خلال المرحلة المقبلة من عام 26 ابتعاد بعض رؤساء العالم عن مناصبهم، مما سيفاجئ الرأي العام بين الشعوب، ذلك من أجل اشتعال الحروب والثورات في بعض الدول، وأيضا لعدم السيطرة على الأحداث التي ستحدث فيها وعلى أراضيها. في بداية هذه الرؤية تؤكد ليلى عبد اللطيف أن مع نهاية عام 26 لن يكون عاما عاديا أبدا، وأن التحولات التي ستشهدها المنطقة ستجعل كثيرا من الشعوب تعيش الصدمة الكبرى لعدم توقعها بأن هذا التغيير سيأتي بهذه الطريقة. حيث يبدأ المشهد بحسب توقعات ليلى عبد اللطيف بأول رئيس عربي، هو الأول الذي سيفاجئ الجميع باختفاء مفاجئ قبل حتى أن يعلن تنحيه أو يصدر خطابا للشعب، حيث تقول ليلى عبد اللطيف: أنني أرى رئيس عربي سيصبح حديث العالم بأكمله في 26، وسوف تتجه الأنظار ومعها كل وسائل الإعلام إلى خطاب مهم كان من المفترض أن يعلن خلاله هذا، أو يعلن هذا الرئيس خلاله عن تغييرات كبيرة وحساسة داخل الدولة، وأيضا عن تحولات كبرى خصوصا في المشهد السياسي الداخلي. وفجأة سوف يختفي هذا الرئيس تماما عن المشهد السياسي بالكامل، وسيصبح هناك تضارب الأخبار ووسائل الإعلام وتسريبات تتحدث عن مغادرة مفاجئة لهذا الرئيس خارج البلاد، وضغوط داخلية وخارجية متضاربة وغير معلنة. المشهد يشبه كما تقول التوقعات حدث في بعض الدول خلال العقد الأخير، لكن هذه المرة سيكون الوضع أكبر وأخطر وأكثر حساسية، لأن هذا الرئيس يمسك زمام الحكم منذ سنوات طويلة ويعد من أكثر القادة نفوذا في بلاده. كما تضيف ليلى عبد اللطيف في توقعاتها بأن يغيب هذا الرئيس، وغيابه سيخلق حالة من الارتباك السياسي داخل الدولة، لكن الشعب لن يتحرك بعنف، بل بالعكس ستكون هناك حالة ترقب وانتظار ودهشة وصدمة مما حدث. أما الرئيس الثاني، قالت عنه ليلى عبد اللطيف إن هناك دولة عربية أخرى ستشهد خلال النصف الثاني من العام حدثا مشابها، ولكن هذه المرة لن يحدث فيه هدوء، بل ستندلع مواجهات داخلية وتوترات سياسية وشعبية. فكما تشير التوقعات، لم يكن يتوقع أحد أن يغادر هذا الرئيس الحكم بهذه السرعة، وكأن الكل يظن أن البلاد مستقرة وأن الأمور تحت السيطرة، لكن هناك تطورات غير محسوبة، ضغوط اقتصادية واجتماعية سوف تجبره على مغادرة البلاد سرا وبشكل عاجل. تضيف ليلى عبد اللطيف بأن هذه الدولة ستشهد انتشارا كثيفا للقوات، وأيضا انتشارا إعلاميا واسعا يتصدر عناوين الصحف العالمية. أما الرئيس الثالث فهو وفق ذات التوقعات فهو من الزعماء الذين ارتبط اسمهم بالحكم لعقود طويلة وتربى جيل كامل وهو لا يعرف غيره. كما ترى ليلى عبد اللطيف في هذا التوقع، لن تحدث مواجهات ولن تقع صدامات في تلك الدولة، ولكن ستصدر قرارات مفاجئة ومتحركة من داخل الدولة نفسها تؤدي إلى خروج هذا الرئيس خارج البلاد مرغما، ولكن بلا فوضى.
تشير التوقعات إلى أن هذا الحدث سيكون نهاية حقبة سياسية طويلة وفتح الباب أمام تغيير كامل في المشهد السياسي داخل الدولة. وتتابع ليلى عبد اللطيف حديثها لتؤكد أن المفاجأة الأكبر والتي قد لا ينتبه إليها كثيرون الآن هي أن الدول الثلاث التي ستشهد هروب أو خروج رؤسائها ليست في أفريقيا، بل جميعهم في قارة واحدة وتحديدا في قارة آسيا. قالت أن ما أراه الآن يقول إن التغيير القادم سيبدأ من قلب آسيا، من دول عربية معروفة بتأثيرها وثقلها السياسي في المنطقة، دول لم يعتد العالم أن يرى تغييرات بهذا الحجم فيها، ولكن مع نهاية عام 26 سيحمل مفاجآت كبرى لها. تقول أيضا ليلى عبد اللطيف: من يتابع هذه التطورات يدرك أن هناك ضغطا كبيرا سيصل إلى ذروته، سيكون هذا العام بداية تحول تاريخي في الحكم والسياسة داخل ثلاث دول عربية آسيوية. أيضا من ضمن تنبؤات ليلى عبد اللطيف للمرحلة المقبلة قالت: أرى قوات واصفة حربية أمريكية أراها تنتشر في عرض البحر المتوسط مقابل سواحل أحد الدول، وهي تستعد للرد أو الهجوم على هدف كبير، انفجار ضخم وكبير قالت عنه ليلى عبد اللطيف: أراه يضرب عمق البحر المتوسط والأسباب ستكون غامضة، وأن القارة الأفريقية مقبلة على حروب ومآسي خلال المراحل المقبلة. سنرى تكرار سيناريو حروب العراق وليبيا وسوريا في أفريقيا مع انتشار الأوبئة في دول أفريقية. تنبأت ليلى عبد اللطيف بأن الوطن العربي سوف يشهد بعد موجة الحروب والخراب والفساد التي يمر بها اليوم تغييرا كبيرا ونموا اقتصاديا متصاعدا سوف يحمل معه الازدهار ومرحلة جديدة تقضي على كل آثار وشرار الفتنة والحروب والقتال، وخصوصا في العراق وسوريا وليبيا واليمن وتونس ولبنان والسودان. أيضا من ضمن توقعات ليلى عبد اللطيف قالت بأن أمريكا ستكون خلال نهاية عام 26 مسرحا لأعمال وأحداث كبيرة وموجة غضب تجتاح الشارع الأمريكي ستكون في مواجهة الصين والروس في العام 26، مما ستكون أنظار العالم في حالة ترقب وحذر عالمي قد يدعو إلى الكثير من القلق. السنوات المقبلة قالت عنها ليلى عبد اللطيف: أراها ستحمل معها تغييرا كبيرا في المناخ يضرب الأرض ويؤدي إلى انفجار بركاني خطير وكبير، وستكون له تداعيات كارثية على بعض الدول، وسيترك وراءه منطقة كاملة من الرماد. قالت عنها ليلى عبد اللطيف: أرى أزمة عالمية مقبلة في عام 26 سوف تسبب الهلع والذعر بين البشر من جراء شائعات أو تقارير من حرب جرثومية قادمة. هذا الخطر قالت عنه ليلى عبد اللطيف سوف يسبب خسائر جسيمة بين البشر، لأنني أرى أن معظم هذه الدول التي تنحصر أو غير أو مهيئة التي تتحضر أو غير مهيئة لمثل هذا الهجوم سيكون عام التوتر والخرق الدولي بشكل كبير أمنيا واقتصاديا، وسوف يحمل معه أجواء من الفوضى والخطر خوفا من حدوث أحداث كبيرة يكون لها تداعيات خطيرة. إلى لقاء في توقعات قادمة، بس ما ننساش نعمل اشتراك في القناة عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.